الحمد لله وحده الذي حزم الأحزاب وحده نصر عبده، والصلاة والسلام على نبي السيف ونبي الملاحم. أما بعد، قد قال الله تبارك وتعالى في الكتاب المحكم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. يوم تشهد عليهم ألسنتهم وأيديهم وأرجلهم بما كانوا يعملون. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: إن في الجسد مضغة إذا صلحت صلح الجسد كله، وإذا فسدت فسد الجسد كله، ألا وهي القلب، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. يا أيها المستمعون الأكارم، يا أيها الحفل الكريم، يا أيها الجمع الميمون، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أود أن ألقي بعض الضوء على أننا كيف بإمكاننا أن نحفظ جوارحنا من السمع والبصر واليدين والرجلين والقلب في ضوء بعض الأدعية الماثورة عن النبي صلى الله عليه وسلم. فقد حثنا رسول الله صلى الله عليه وسلم أن نستعيذ من هذه الجوارح ولا نسخرها إلا في طاعة الله عز وجل. فكان من دعائه عليه الصلاة والسلام: أعوذ بك من شر سمعي وشر بصري وشر لساني وشر قلبي وشر منيي. فالاستعاذة أن يلجأ إلى الله ويعتصم به من الجوارح المذكورة، لأن هذه الجوارح تجر الإنسان إلى النار وإلى سخط الله العزيز القهار. فكم من الويلات والبلايا نزلت بسبب هذه الجوارح. الأمر الأول: شر السمع. هل تدري ما هو شر السمع؟ فهو الاستماع إلى الحرام من الكذب والغيبة والغناء. فاستعذ بالله يا رعاك الله أن يحفظ سمعك من الاستماع إلى المعاصي ومما لا فائدة فيه في الدنيا ولا في الآخرة. الأمر الثاني: شر البصر. هو النظر إلى ما حرمه الله. فقال النبي صلى الله عليه وسلم: النظرة سهم من سهام إبليس. الأمر الثالث: شر اللسان. قال الرسول صلى الله عليه وسلم في تكميل دعائه: وشر لساني، فهذا الإنسان قد يعتبر سببا من أسباب دخول النار، لأنكم تجدوا كثيرا من المعاصي والذنوب أن سببها هو اللسان، مثلا الكذب والغيبة والنميمة والاستهزاء بالآخرين والقول على الله بغير علم وكلمات الكفر والشرك وإلى غير ذلك من المهالك. الأمر الرابع: شر القلب. فعلينا أن نستعيذ بالله من شر قلوبنا كي لا تتوجه إلى غير الله، فهو أعظم جزءا في جسد الإنسان. قال الرسول صلى الله عليه وسلم: إن في الجسد مضغة إذا صلحت صلح الجسد كله، وإذا فسدت فسد الجسد كله، ألا وهي القلب. والله جل وعلا إنما ينظر إلى قلب الإنسان ولا ينظر إلى شكله أو صورته أو ماله أو شهاداته، بل ينظر هل قلبه خضع لله، هل هو معلق بالله، أم أنه قد عشعش فيه الشيطان.
قال الرسول صلى الله عليه وسلم في نهاية الدعاء: أعوذ بك من شر منيجي، وشر المنيجي هو الوقوع في الزنا أو في مقدماته من النظر والقبلة واللمسة وغير ذلك. فالإنسان حين لم يحفظ هذه الجوارح ويسخرها في معصية الله فهي تشهد عليه يوم القيامة، كما قال الله تعالى: يوم تشهد عليهم ألسنتهم وأيديهم وأرجلهم بما كانوا يعملون. أسأل الله رب الكريم رب العرش العظيم أن يوفقني وإياكم لما يحب ويرضى، وما علينا إلا البلاغ.